اي. طالع وين يا انا طلعت الجبل عالي ده يا جماعه، جبل مويه يا جماعه، Water Mountain، افضل معلم سياحي يا جماعة في السودان. هنا جبل مويه، تعالوا نشوف الجبل ده. يا سلام، كيتشنر في فتيل، كيتشنر في فتيل. سياحة بالراحة، ده السودان يا جماعة. يلا طلعنا يا جماعة نص الجبل، لسه وصلنا فتران فتر ليس من الكورة يا اخي. لكن جبل يا جماعة، ده جبل واحد من 90 100 الف جبل عديل في السودان. يا سلام. ده يا جماعة جبل مويه في سنار. تعالوا نشوف، في مفاجاة يا جماعة فوق حوريكم ليها. وين يا سلمون؟ انا حاليا في اقدم سرايا بنوها الانجليز في مملكة الفونج يا جماعة، سرايا هنري ويلكم باشا يا جماعة، اجمل سرايا يا جماعة، مصنوعة من الطوب الجبل يا جماعة، صناعة انجليزية يا جماعة. وشوفوا البنيان ده يا جماعة فخم كيف. تعالوا يا جماعة نشوف جوا الدنيا دي فيها شنو. ده شنو ده؟ هنا يا جماعة طبعا كان ديوان الخواجات الكبار، كانوا ما شاء الله بيقولوا دي شايفين الديوان واسع كيف؟ يعني الخواجات ديل والله يا جماعة في الجبل سكنوا، والله ما شاء الله، الله العافر اكثر مننا. تعالوا يا جماعة نشوف ثاني. يلا هنا طبعا ده المدخل بتاع الديوان، تجي حبابك ويلكم، ديل رافعين بلاغات من زي ما فرقت. يلا هناك طبعا، هناك المتعة هناك. ده يا جماعة ديك الغرفة بتاعت شنو؟ بتاعت الحسابات والدنيا، يعني الناس كان شركتهم وبيتهم جنب بعض، شركة في نص الجبال. تخيلوا يا جماعة المتعة دي. ده المكاتب يعني؟ ده المكاتب ومحل الراتب. خواجات يا والله اشتغلتوا في بلدنا. تخيل يا جماعة في الجبل الناس يلبنوا في الجبل، والله خواجات ده صعبين عديل والله يا اخي. معقولة يا جماعة مناظر زي دي، الدنيا زي دي، جبال زي دي يا جماعة. ده هنا في السودان يا جماعة، وفي سنار وفي جبل مويه يا جماعة. بتمنى الناس كلها تيجي تزور الجبل ده، صدقوني ما حترجعوا. وانا هسه ما راجع حمد. وهنا يا جماعة طبعا ده السطيح، السطيح يعني ده الطابق الزيرو، عشان يعني شنو يشربوا الشاي وكده. تعالوا اوريكم فوق فوق فوق، عين السلم ده سلم من حجار، سلم من الناس دول والله بعيدين. قوة متانة، سلم عظمه من حجار يعني. يا سلام. فوق فوق كده يا جماعة انتهينا من رحلتنا يا جماعة في جبل موية. ومن هنا يا جماعة طبعا نهاية المنظر انه انت حتشوف حلة الحي بتاع جبل موية كله يا جماعة من هنا من فوق من الجبل، تستمتع بالمناظر الطبيعية. وبتمنى الناس كلها تيجي تزور جبل موية. سليمان كيف وكيف؟ استمتعنا جدا جدا بجبل موية يا جماعة، وبالسرايا الجميلة دي وبالجبال الجميلة. أنا اتمنيت ما أرجع كويس، ولحد ما نتلاقى في فيديو تاني يا جماعة، زي ما بقولوا مع السلامة يا.